أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نعطيكم عطل متسعة كيميائية في التشينج اوفر. عطل متسعة كيميائية بالتشينج اوفر. هذا التشينج اوفر مثل ما تشوفوه. وهسه خلنا فحصه من الخلف. شوية نصغر لكم الشاشة، نفحصه شوية. شوفوا هسه هذا البارد. شوفوا هاي الحالة، هاي الحالة الوجه بالريلي. انا قربت. هاي الحالة متسعة كيميائية. اي تشينج اوفر يجيك به هيك حالة، هاي متسعة كيميائية، تبدلها ترجع. هاي المتسعة الكيميائية اذا تشوفوها تبدلها ترجع، بس على شرط تخليها نفس الرقم ونفس الفولتية. هاي 100 مايكرو مثل ما تشوفون، 100 فولت، وتخليها من تشلحها تخلي الناقص على الناقص والزائد على الزائد. زين اخواني، هسه راح ابدلها وارجع لكم. رجعنا وياكم بعد ما بدلنا المتسعة الكيميائية. نرجع نفحص. اذا تلاحظون هنا نفحص. شوف، بعد ما بدلنا المتسعة الكيميائية الريلي قام يلقط. كان بيوزع هسه قام يلقط طبيعي. صلح الجهاز. هذا تصليح تشينج اوفر مثل ما قلت لكم، عطل متسعة كيميائية. فلا تنسى لايك واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.